المحطة التالية محطة حلية الزيتون. The next station is Ahamiyat Zaytun Station. علبة مناديل يا رب يوسع عليكم. علبة مناديل حد عايز يجي يصلحني. علبة مناديل يا رب يوسع عليكم. المحطة الحالية حد عايز من هنا تاني؟ اجيب الموار زي كده، واهم شيء بقى ان شاء الله تلف بقى باتجاه واحد كانك هتبقى في براد. المحطة التالية محطة سراي القبة. The next station كده is بقى عكسنا Sarai بالليل Alkoba Station. ان شاء الله كده يا جماعه انسب طريقه النهارده بقى نسيب في البيت كده بقى وبنزل على موال بقى ان شاء الله كده يا جماعه سهل اسهل حاجه بقى ان شاء الله كده